مرحبا، أنا فاطمة العبيدلي أرحب فيكم من جديد. إذا كنتم من المهتمين بمعرفة الاتيكيت وأهميته في المجتمع راح أطلب منكم أنكم تضغطون على زر الاشتراك لمتابعة قناتي قناة سوالف اللي أقدم لكم من خلالها حلقات عن الاتيكيت وشلون ينعكس على سلوكنا في المجتمع. راح أطلب بعد منكم أنكم تضغطون على الجرس عشان يوصلكم كل جديد من القناة. يا هلا فيكم. لما تقرر انك انت تسوي بحث معين او دراسة او حتى انك تحب انك تقرأ لك كتاب في مكان هادي، اكيد راح تتوجه حق واحد من المكتبات العامة. عشان كذي صار اليوم لازم نخصص حلقة تشرح اتيكيت التعامل في المكتبات العامة وتوضح لك شنو اللي لازم تسويه وشنو اللي لازم تتحاشاه لما تكون في المكتبة، لأن اتباع القواعد الصحيحة في المكتبات راح يعطي الجميع فرصة من الاستفادة من هذا الوقت والمساحة المخصصة حق الكل، مو حقك انت بروحك. في أي مكان عام لما تدخله في المدخل راح تلاحظ ان في قواعد مكتوبة وظاهرة للجميع، مفروض ان احنا نقراها، فما بالك في المكتبات العامة. اقرا هذه السياسة واستوعبها واتبعها اثناء تواجدك في المكتبة. هذا هو راح يكون اول سلوك من المفروض انك انت تنفذه وتلتزم باللي مكتوب، لأنك إذا ما التزمت من الطبيعي أنه راح يجيك المشرف ويدليك على باب الخروج. تذكر الإزعاج حاجة غير مسموح فيها داخل المكتبات، سواء كانت مكتبات عامة أو داخل المدارس أو الجامعات، لأنها معروف أنها راح تشغل وتشتت من تركيز الناس اللي قاعدة تقرأ. في الغالب من وين يجي الإزعاج؟ راح يجي من رنة التليفون أو نغمة الإشعارات اللي تجيك للرسائل. احنا ما نقول انك انت طفي تليفونك، لكن على الاقل خله على الصامت، لانك ممكن تحتاجه الحالة الطوارئ. اذا جاتك مكالمة مهمة لازم ترد عليها، خذ نفسك واطلع برا وتكلم مثل ما تبي وارجع مرة ثانية عشان ما تزعج الناس اللي حوالينك، لانه مش من الاتيكيت انك تتكلم في المكتبة، وهذا التصرف يخلو من الذوق. في حال انك احتجت مساعدة معينة من المشرف، كل اللي عليك انك انت تروح له وتكلمه بهدوء، ما في داعي انك انت ترفع صوتك وتسأل وتتكلم بصوت عالي كأنك الشخص الوحيد المتواجد في هذه المكتبة. لا، روح له واستفسر منه بالقدر المستطاع وراح يساعدك أكيد. تتذكرون القواعد اللي تكلمنا عنها في بداية الحلقة اللي تكون واضحة وصريحة في المداخل العامة؟ من هذه القواعد قاعدة تخص اللبس الغير مسموح فيه عند ارتياد المكتبات، وهذا الشيء أكيد يتعلق بعادات البلد عشان يحافظون على التقاليد في البلدان المحافظة. فكنوع من الاحترام المفروض ان احنا نتبع كل ما هو مكتوب ويخص هذه القاعدة. في وقتنا الحالي راح تلاحظ لو دخلت المكتبة ما راح تلاقي كتب وبس عشان تقراها، راح تلاقي بعد معاها معدات وأجهزة مختلفة تخدم رواد المكتبة، مثلا أجهزة الكمبيوتر أو الآيباد أو حتى الطابعات. في بعض الأحيان ما يكون الطلب أصلا عالي لاستخدام هذه الأجهزة، فأنت استخدمها طالما أن الأمر مسموح فيه. لكن حط في بالك إذا كان في شخص قاعد ينتظر قبلك عشان يستخدم هذه الأجهزة، فمن الاتيكيت والذوق في هذه الحالة أنك تنتظر دورك لحد ما يخلص هذا الشخص. والأمر بعد ينطبق على ماكينات التصوير والفاكس وبقية الأجهزة اللي توفرها المكتبة لمرتادينها. ونرجع مرة ثانية ونذكر بالقواعد اللي موجودة في المدخل. من ضمن هذه القواعد انك انت شلون تستخدم الحاسوب او الكمبيوتر المتوفر لك في هذه المكتبة. من المفروض انك تعرف ان هذا الكمبيوتر مخصص بس للبحث والقراءة، مو للترفيه والتسلية. بمعنى ما في داعي انك انت تدخل على مواقع التواصل الاجتماعي وبقية المواقع الغير مسموح فيها ولا توافق عليها المكتبة. اغلب المكتبات تسمح حق الناس المشتركة فيها انهم يستعيرون هذه الكتب، عشان كذي ممكن انك انت تاخذ الكتاب معاك للبيت لفترة معينة وبسعر ما يذكر. فمن الاتيكيت والذوق انك انت تتعامل مع هذا الكتاب بعناية واهتمام، بحيث انك انت تحافظ عليه مثل ما اخذته واستلمته بحالة سليمة تراجعه كذلك، لا تعرضه للتلف ولا تخربه.
وطبعا من ضمن القوانين واللوائح الخاصة بالمكتبة هي الغرامة. في حال أن أنت أتلفت هذا الكتاب أو تأخرت حتى في إرجاعه، لا تتذمر إذا طلبوا منك الغرامة، ادفعها من دون أي نقاش، لأن هذا الإجراء أنت وافقت عليه لما تستعير هذا الكتاب. نرجع ونذكر مرة ثانية بالقواعد اللي تكون موجودة في مدخل المكتبة. من ضمن هذه القواعد أنك أنت تلتزم في الجلوس على الطاولة اللي تختارها من أول مرة، يعني ما في داعي أنك أنت كل ساعة والثانية تغير الطاولة اللي أنت قاعد عليها، لأنك بالطريقة هذه راح تسبب ربكة وإزعاج للناس اللي حوالينك. ولما تقوم وتخلي كرسيك تأكد أنك أنت ترجع مكانه. الكتب اللي خلصنا قرايتها خلها في مكانها بعد، لا تحاول انك انت ترجعها على الرف، لان في ناس معينين موظفين في هذه المكتبة ما راح يقومون بهذه المهمة. انت بالطريقة هذه ما راح تساعدهم، لا بالعكس راح تصعب عليهم الموضوع. بس خلي الكتاب مكانه. تذكر قبل لا تطلع وتخلي المكتبة انك ما تخلي اي شيء يخصك من اوراق او متعلقات خاصة على الطاولة. خلي المكان نظيف مثل ما لقيته نظيف، لان الشخص اللي راح يجي من بعدك يتوقع انه راح يقعد في مكان نظيف. ومن ضمن القواعد اللي تسمح فيها بعض المكتبات العامة هي شرب الماء، القهوة، الشاي لما تكون قاعد وتقرأ كتابك، لكن مع بعض الاشتراطات، وهي أنك تكون شديد الحرص على هذا الكتاب اللي أنت قاعد تقرأ. في بعض الأحيان تكون هناك في مناسبات تسويها المكتبات مثل محاضرات شهرية أو فعاليات خاصة بالأطفال وغيرها من المناسبات. إذا كنت أنت أحد المشاركين في هذه الفعاليات، احرص تمام الحرص على حضورك في الزمن والوقت المناسب، لأن تأخيرك راح يسبب ربكة. إذا كانت الفعالية اللي منظمتها المكتبة تناسب سن أطفالك جيبهم، لكن لابد أنك أنت تخلي عينك عليهم، لأن الأطفال في هذا السن عادة يصعب التحكم أو التنبؤ بتصرفاتهم اللي من الممكن أنها هي تؤدي أو تحدث بعض الأضرار، وطبعا سلامتهم مهمة قبل أي شيء. أما إذا كان أطفالك في سن يستوعب القواعد الأساسية اللي تكلمنا عليها في البداية للمكتبة، فبالطريقة هذه ممكن أنك أنت تخليهم في الأماكن المخصصة لهم، لكن لازم تكون عينك عليهم حتى لو من بعيد، وما في حاجة أنك أنت تكون جنبهم عشان تعزز من ثقتهم بنفسهم. تذكر المكتبة مكان يحتاج للهدوء. الموظفين والعاملين في المكتبة عندهم مهام موكلة لهم من المكتبة نفسها، عشان كذي لا تتوقع انهم راح يقومون بمهام تتجاوز وصفهم الوظيفي. مو من الاتيكيت ابدا انك انت تطلب اشياء مثلا قهوة، شاي، تغيير كرسي او غيرها من الطلبات اللي مش من ضمن مهامهم الوظيفية. ومن غير أي شك موظفين المكتبة راح يحاولون يقدمون لك أي مساعدة أنت تطلبها في نطاق عملهم، لكن أنت اطلب المساعدة المعقولة. بعد من المهم جدا أنك أنت تلتزم بمواعيد إغلاق المكتبة اللي في العادة تكون مثل ما قلنا موجودة في مدخل المكتبة. أي تأخير منك يعني تأخير كل الموظفين اللي موجودين في المكتبة، وهم بعد يحتاجون إلى وقت عشان يرجعون الكتب ويرتبونها مرة ثانية في أماكنها عشان يجهزون المكتبة حق اليوم الثاني. عزيزي المشاهد، وانت رايح للمكتبة تذكر إنها مكان للقراءة والدراسة والبحث، عشان كذي الهدوء ثم الهدوء ومن ثم الهدوء. كانت هذه حلقة هذا الأسبوع من اتيكيت، أتمنى فعلا أنها تكون نالت على إعجابكم، وأكيد راح أقدم لكم المزيد من الحلقات. رأيكم يهمني، عشان كذي أطلب منكم التواصل معي عبر مواقع التواصل الاجتماعي الظاهرة قدامكم، ولا تنسون طبعا تضغطون على زر الاشتراك وزر الجرس لتفعيل التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. في أمان الله.